السلام عليكم. شنو هو الفرق ما بين راديو ما بين سكانير وما بين l'IRM؟ الراديو هو عبارة عن واحد الفحص بسيط كيعطي صورة ديال كتبين العظم مزيان، وكتستعمل غالبا في العظام والصدر. وكنخدمو به غالبا على كشف الكسور. بعد كاينين des examens اخرين متطورين. بالنسبة للسكانير هو زايد بزاف على زايد مقارنة مع الراديو العادي، كيعطي مجموعة ديال الصور مقطعين وكيجمعهم على شكل صوره ثلاثية الابعاد، وكنخدمو به غالبا باش كنشوفو، كيطلبوا لنا باش نشوفو العظام باش نشوفو الاعضاء الداخلية. بالنسبة ل l'IRM هو ما فيش اشعه وكيبين مزيان اي حاجة رطبه بحال العضلات. الاعصاب، الدماغ. بالنسبة للاشعه الراديو فيه اشعه قليله نسبيا، بالنسبة للسكانير فيه اشعه زايدة مقارنة مع الراديو العادي، وفي l'IRM ما فيش اشعه ولكن فيه مجال مغناطيسي. داكشي علاش الناس اللي عندهم الحديد في الجسم ديالهم ممنوع يديروا l'IRM. اللي عنده شي فكرة ولا ملاحظة يخليها لنا في les commentaires. شكرا.